السلام عليكم المرضيات والمرضيين. فرحانة نتلاقى معكم في فيديو جديد، وفرحانه اكثر نوريكم سلعه جديدة اللي دخلت لكم توب هاوس. مفاجاه، سلعه اول مرة غادي ندخلوها، والعنوان ديال هذا الفيديو هو الفرح والسعادة والقلب الابيض. بقاو معايا بنات الخير، غادي يعجبكم الحال. بسم الله، نبداو الفيديو ديالنا بهذا الزاز، هذا ال pack ديال الناموسيه، la marque ديال la Turquie كما كتشوفوا. donc هاد ال pack فيه المانطا وفيه les zars، اربعة ديال المخاد، جوج بالدونتيل والعقيق وجوج simples اللي كنعسو عليهم كما كتشوفوا في هاد le modèle exactement. donc هاد la couleur اللي عندي هي هادي، بحال واحد le rose بارد، ما rose ما beige. voilà mes chères، كتشوفوا pack رائع، يصلح للعرايسات ديالنا، يصلح cadeau هماوي vraiment. donc عندي هاد le modèle كما كتشوفوا، l'emballage ديالو شي حاجة يا سلام. voilà، donc عندي هاد le modèle وعندي هذا حتى هو في هاد اللوين في الباج، غزال vraiment، هذا بحال كراميل. هانتوما نحاول نقرب الكاميرا باش تشوفوا معايا les détails. vraiment شي حاجة كتحمر الوجه. البطانيه فيها 2 متر و20 على 2 متر و40، فيه جوج ديال المخاد فيهم 50 على 70، هادوك ال simples والاخرين المزوقين، وفيهم les zars 2 متر و40 على 2 و60، donc ستة ديال البياسات، مانطا محفره. voilà، donc la même chose، l'emballage ما نهضروش عليه. voilà mes chères، كما كتشوفوا معايا، donc هاد الخير كيبقى لكم حصريا عند توب هاوس بثمن جد مناسب اللي هو 750 درهم. ايه، 750 درهم غتاخذوا هاد ال pack. الا كنتي عروسه سعداتك، لان vraiment شي حاجة راقية وديال الدوام. هذه المانطه راه يتغطى بها الانسان، لان ماشي trop chargée بال dentelle والعقيق. و voilà، ولا كان cadeau راه حتى هو غادي يكون شي حاجة راقيه. donc 750، 750 درهم اللي هي 15000 ريال، 15000 ريال. مرحبا بكم، بقاو معايا، مازال عندي المفاجات، مازال كاين ما يدار. toujours في الجديد، جبت لكم هذا ال pack ديال الفوطه ديال الحمام. هذه راه فوطه ديال مصر، made in Egypt. donc فيها ثلاثه، فيها الكبيرة اللي فيها 90 على متر و50، وفيها الاخرى المتوسطة اللي فيها 50 على 90، وفيها الصغيرة اللي فيها 30 على 50. voilà، donc عندي بزاف ديال les modèles، بزاف ديال اللوينات. فوطه زوينة كما قلت لكم، احسن ماركة الفوطه، احسن qualité هي ديال مصر. انا كنوريكم الزواقات، اللي بغات شي حاجة تسكريها نيا تسكرينيها. voilà، donc هانتوما منشأ مصر، قطن 100%، زوينين vraiment، شي حاجة اللي ما يندمش عليها الواحد. هذا اللون كاشيري، هذا في ال rose، rose bébé، هذا في ال blanc cassé ولا هو ال beige. toujours فيهم هذيك la bande كما كتشوفوا، فيهم هذيك la bande بال doré والحرير، زوينين. donc هاد الفوطات ما تخيلوش بشحال بنات الخير، هاد الفوطه غادي تبقى لكم 130 درهم، اي 2600 ريال. غادي تاخدي ماركة زوينه، فوطه ديال مصر وشي حاجة ديال الدوام، 2600 ريال، فيها 3 pièces. مرحبا بكم. وباش نكملوا الفرحة ديالنا، دخلت لكم هاد الموديل ديال les ors، حتى هادو ديال مصر. donc هذا ensemble كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، فيه المخد وفيه les zars. هذا راه غير les zars، واخا تيبان لكم في التصويره غليظ، راه les zars، ماشي هذاك les housses اللي كيدخلوا فيهم ال couette، لا، هذا غير les zars كما كتشوفوا، مطروز، شي حاجة زوينه، فيه la bande، فيه هذا لاستيك. لا، donc بالنسبة لهذاك فوقاني فيه 2 متر و20 على 2 و40، بالنسبة لديال لاستيك فيه متر و60 على 200، وبالنسبة للمخاد 70 على 50. المخاد راهم كبار، جوج ديال المخدات. voilà، شوفوا لي هاد الزاز، la finition زوينة vraiment، يصلح cadeau، يصلح نهديوه لراسنا، علاش لا؟ الانسان كيصنع الفرحه، ما نتسناهاش تجيني من عند انسان اخر. donc عندي هاد le modèle حتى هو بحالو، هذا في الابيض وال gris، مخدوم بالابيض وال gris l'argenté، هذا بال doré. شتيو؟ هذا بال doré، هذا ماشي البيض، هذا blanc cassé وال doré. وعندي هاد le modèle حتى هوايا، شوفوا لي الفن فن. هذا ابيض ومخدوم بال gris وبال rose، فيه غير دوك النويوشات اللي بال rose. Voilà، ها نتوما ها كيفاش كيجي. Voilà، ها كيفاش كتجي التفريشه ديالو. يا سلام، شوفوا لي les détails ديال الخديات زوينين، والثوب راه la qualité مضمونه على حسابي. وعندي هذا حتى هو ديال هذا هاد la couleur بحال البناني. كنستعمل هاد الالفاظ غير باش نقربكم للصوره. Voilà، وفيه حتى هو هاد، في هذا في البرونز، فيه الزواقه في البرونز. حاولت نجيب لكم نوع في les modèles باش ارضي جميع الاذواق. Voilà، donc كما قلت لكم يصلح cadeau نهديوه لراسنا ولا نهديوه لاي انسان عزيز علينا. العرايسات ديالنا، اجيو برعوا راسكم، شي حاجة غادي تحمر لكم الوجه ان شاء الله. والاثمنه ما نقولش لكم. Donc بالنسبة لهذا، بلا ما نطول عليكم، الثمن ديالو كيبقى ب 350 درهم، 7000 ريال، 350 درهم هذا ال pack كامل. نتوما كتشوفوا l'emballage ديالو زوين و la marque مخيره. Donc voilà mes chères Top House، تهلات فيكم هاد المره. Donc جبت لكم aussi هاد l'ensemble ديال الناموسيه ديال بيت نعاس. هذا حتى هو les ors، هاد المرة ديال l'Espagne. ما نقولش لكم على la qualité زوينه. Donc هذا حتى هو راه فيه ليزار الكبير، وفيه هذا بلاستيك، وفيه جوج ديال الخديات. Voilà، حتى هما فيهم هاد la bande مطروزه. Donc هذا la couleur ديالو بناني، beige، voilà، crémé، ما عرفتش كيفاش نسميه لكم. Voilà، ها كيفاش كيجي في les photos. Voilà، donc فيه لاستيك كما قلت لكم، وفيه ليزار الفوقاني، وفيه جوج خديات. عندي هاد le modèle حتى هوايا في هاد la couleur، هذا كراميل، في هادي في ال doré، وعندي هاد الزين الصافي في le bordeaux غزال، هذا حامي اللي دمو حامي. Voilà mes chères، donc هادو كيبقاو ب 230 درهم، 230 درهم. مرحبا بكم بنات الخير. نشوف معاكم العبارات مهمين. Donc هذا ليزار الكبير فيه 2 متر و20 على 42. بخيره زعما هذاك ليزار اللي بلاستيك فيه متر و80 على 200. و almohadas فيها زعما المخدات فيهم 50 على 70، donc مخدات كبارين. Voilà mes chères، نتمنى يعجبكم. ليزار زوين وانيق، كيزين لينا بيت النعاس. و voilà، ويصلح toujours كما قلت لكم idée cadeau، شي حاجة اللي يستعملها الانسان ومغايره. Donc هادو 230 درهم. عندي un autre modèle ناقص عليه في الثمن، la même qualité، غير هذا ما فيهش طرزه، simple كامل، حتى هو ديال l'Espagne، deux places. Donc هذا في ال gris، d'accord، فيه ليزار وفيه هذاك ديال جوج مخاد وفيه les plastiques. Donc هذا كامل لون واحد في ال gris، وفيه هاد la bande، في هاد la bande. Donc الاختلاف كيكون غير في هاد la bande. هذا فيه ال marron، في هاد la bande في ال marron. كاين اللي فيه la bande في ال blanc cassé كما كتشوفوا، وكاين اللي فيه la bande في le bordeaux، mais كاملين gris، لون واحد ولا le rouge. Voilà، donc هادو بنات الخير بالنسبة للعبارات ديالهم. Voilà، donc هذاك فيه 2 متر و20 على 42. ديال الناموسيه فيه متر و80، شعا فيه متر و80 على جوج، و المخدات فيهم 50 على 70 سنتيم. هاد الخير كيبقاو ب200 درهم. هادو ب200 درهم وهادو 230 درهم. La différence هاد la bande، كل والذوق ديالو. ومرحبا بكم بنات الخير. ختامها مسك في هذا الفيديو بهاد les tapis اللي ولاو دابا دارجين على الموضه. هادو des tapis ديال la Turquie اللي anti-tache، ça veut dire الا طاحت فيهم الماء ما كيفزكش، ولا كانت شي طبعه كنمسحوها rapidement. Donc شوفوا ليا هاد le modèle. هادو العبار ديالهم عندي 2 مترو على 80، 2 مترو في الطول و 80 سنتيم في العرض. كاين هاد le modèle في le noir، في هاد الزواقه كما كتشوفوا الصفر. عندي هاد le modèle حتى هو. Donc كنذكر بالعباره بنات الخير، فيهم 2 مترو على 80. Voilà، وعندي aussi هاد le modèle، le noir وفيه الفيرزاتشي. انا راه كنعزل هادشي بحال كنعزلو راسي، زعما زواقات زويونين، modernes، راقيين، il est pas trop chargé، زوين. Donc هذا فيه le noir مع le gris. كاين هاد le modèle، وعندي un dernier modèle اللي هو هذا، حتى هو واعر زوين. هذا راه عنده deux faces، كتمشي من اليمين كيبان لك شكل، كتمشي من جهة اليسار كيبان لك يا اما فاتح يا اما غامق. Voilà mes chères، donc في هاد الزواقه ديال ارابيسك هذه راه مرة كتبان بال doré. ها نتوما شوفوا، ملي كنقرب مرة كتبان بال doré، مرة كنبعد كتبان في ال marron. شتي هاي la dégradation كتبان. Donc هذا هو le dernier modèle اللي جبت لكم، نتمنى يعجبكم. 2 متر في الطول على مترو على 80 سنتيم في العرض. هادو بنات الخير كيبقاو ب 200 درهم، 4000 ريال. ما كان tapis anti-tache. انا ندورها لكم باش تشوفوا la qualité علاش كنهضر. Voilà mes chères، donc هادو ما كيفزقوش وزوينين. Donc ونخليو الدراري الصغار حتى هما على خاطرهم. Donc جبت لكم هادو حتى هما ديال les chambres des enfants. Donc ما جبتش ديال les bébés، جبت شي حاجة اللي تخدم بطول عمر وليداتكم، اللي تخدم l'âge حتى توصل 10 سنين، 12 عام. Donc voilà mes chères، هذا فيه terrain ديال الكره. هادو راهم كبيبرين كما شوفوا ليا. هاد le modèle زوين حتى هوايا، ما عرفتش كيفاش غادي نصوروا لكم، mais راه هو باين حتى هو زويون، فيه ال gris وفيه le rouge. وعندي هذا كيجي بنات وولاد. هاد le modèle زوين اللي عنده une chambre فيها بني وليد وبنيه. وعندي هذا ديال les filles، حتى هو زويون، ديال la tour Eiffel بهاد les couleurs المبهجه اللي كيفرحوا، باش نبقاو في السعادة ان شاء الله لينا ولوليداتنا. Donc هادو حتى هما غنخليهم لكم 200 درهم. Normalement هادو غاليين، ولكن puisque ديال الدراري الصغار وحتى انا عندي وليداتي كنبغي نفرحهم، غنخليهم لكم بنات الخير ب 200 درهم، 4000 ريال. هاد الزربيات وهادو راهم كبارين كبارين. ها هي donc tapis enfant، فيها مترو على مترو ونص. Voilà، donc 1 متر على 1 متر 50، مترو على مترو ونص، كبار. Voilà mes chères، j'espère تكون عجباتكم السلعة الجديدة اللي دخلات ويكونوا عجبوكم حتى الاثمنه، لان اثمنه مناسبه. Donc حنا المحل ديالنا كاين في الرباط في حي يعقوب المنصور، كنديروا التوصيل لجميع مدن المغرب وحتى داخل الرباط، سلا، تماره. مرحبا بكم المرضيات والمرضيين، وتهلاو في الميمه وتهلاو في راسكم حتى هو، لان حنا نستاهلوا نكونوا فرحانين.